حسبي الله ونعم الوكيل عليك. عمي. ابوكم سوى حادث صار اسبوع وانتم ما تدرون، و3 ايام غيبوبة وطاكم عمره. بما خل بما بما خل بما تعال اطلع برا. ما تبكون، الله لا يوفقكم. على اي اساس انت تطلعنا من البيت؟ ما فكرت بعرضك؟ هذا انتم خابين تتعاركون باب الشركة. دورية؟ انشب هناك، تعلي صوتك على عمك. نسيت وراها شو احكي. عمي سواها صدق واجا ابو البيت وقام يهددني بالشرطة. عليكم خلينا نتشفى شر المشاكل، وانا ما عايزه يعني. استريحوا شباب. الله بالخير. طلع مجال، خل اقول لك مساكم الله وانت واخو وانتم. اوف، يلا. استاذي، البارحة بالليل راحوا للوادي وباتوا للصبح، واجى رجال اخذهم للبيت وراح.